أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم अब दोबारा तवज्जो से सुनो أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم मेरा तवज्जो से सुनो फिर पढ़ो दोबारा أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا إن الذين كفروا سواء عليهم سواء عليهم أأنذرتهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون لا يؤمنون ختم الله ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة وعلى أبصارهم دوبارة وعلى أبصارهم غشاوة غشاوة ولهم عذاب عظيم ولا